البلاستيك. انت حاليا تستخدم البلاستيك في اكثر من 80% من احتياجاتك اليومية. 1 تريليون كيس بلاستيك يستخدمها البشر سنويا، و3 مليون طن من قوارير البلاستيك او البطالة البلاستيكية يستخدمها البشر سنويا. السلام عليكم، وياكم محمد. طبعا بهذا الفيديو قبل ما نفوت فورا لمشاكل البلاستيك واثر البلاستيك علينا، احنا حاليا قاعدين نعيش في عصر حيسمى بعدين بالمستقبل راح يسمونه احنا عصر البلاستيك بسبب تفشي البلاستيك عندنا. اول شيء خلينا نفتهم شنو المقصود بالبلاستيك. البلاستيك واللي هي ايضا تعرف باللدائن هي مجموعة من البوليمرات، هي اساسها اساس البوليمرات. البوليمر الواحد شنو هو عبارة عن جزيء معين مكرر عدد من المرات. البلاستيك يصنع من الوقود الاحفوري، سواء النفط او الغاز الطبيعي او الفحم الحجري. مكونات البلاستيك اللي احنا نشوفه غالبا يتكون من مادة اسمها مادة الايثيلين، ويرمز إلها بالرمز C2H4. من اشهر مواد البلاستيك، طبعا مواد البلاستيك مواد يعني متنوعة واكو انواع لها كثيرة، ولكن اشهر انواعها اللي هو نوع اسمه البولي ايثيلين، واللي هو يستخدم في صناعته بنسبة كبيرة الفحم الحجري. ليش؟ لأن أنت تريد نسبة عالية من الكربون حتى تحظى بعض الخصائص مثل الليونة، مثل المرونة، ومثل الشفافية. سؤال ممكن يخطر على بالك، هل البلاستيك يتحلل أو ما يتحلل؟ وإذا يتحلل خلص شنو المشكلة؟ طبعا البلاستيك مثل ما احنا قلنا أنواع، فنوع منه اي نعم يتحلل ونوع منه ما يتحلل. التحلل الحيوي او التحلل البيولوجي هو طريقة تحلل البلاستيك. طبعا التحلل كمصطلح وحده شنو معناها؟ معناها انه هي اعادة تدوير هاي النفايات او تحطيمها لجعلها مادة ممكن تستفاد منها الطبيعة او الكائنات الحية. بكل بساطة هي عبارة عن تكسير، فالتحلل هو عبارة عن تكسر او تحطم بعض المواد. اوكي، خلينا نحكي عن تحلل القارورة البلاستيكية الوحدة. كم سنة ممكن تاخذ حتى تتحلل؟ اقل مدة زمنية حتى تتحلل هاي القارورة البلاستيكية هي 450 سنة. تخيل 450 سنة. مثل ما احنا قلنا انه البلاستيك لما يتحلل الى اجزاء جدا صغيرة. هاي الاجزاء تسمى بالمايكرو بلاستيك، واللي هي تكون القطر مالتها اقل من 5 مليمتر. تخيل. الكائنات الحية تتأثر بسبب البلاستيك، سواء من الصحراء الى المحيطات. احنا كافراد لما نطلع ونخيم واحيانا مع الاسف بعض الناس يرمي البلاستيك والزبالة بشكل عام بأي مكان، سواء بالصحراء أو بأي مكان ثاني بالحدائق أو شيء. هذا أنت قاعد تسبب مشكلة، أنت قاعد تسبب جريمة أصلا. بعض الحيوانات مثل الجمال أو الأبقار أو الماعز أو الكلاب ممكن يجون يأكلون شيء من البلاستيك أو يأكلون البلاستيك نفسه. هذا الشيء أنت حتسبب مشكلة عندهم. شلون؟ راح يأكلون البلاستيك، معدتهم ما راح تقدر تهضم هذا البلاستيك، فحيجمعون هذا البلاستيك بمعدتهم. مرة على مرة راح ينترس او راح تمتلئ معدتهم بالبلاستيك بحيث ما يقدرون ياكلون بعد، ولكن هم بنفس الوقت هم جوعانين، فقاعدين يموتون جوعانين لانه ما يقدرون ياكلون بسبب البلاستيك الممتلئ بمعدتهم. اكثر من 400 ألف من الكائنات الحية تموت بسبب تلوث المياه. تخيل الرقم شلون كبير. حرجع اعيد المعلومتين اللي قلتها ببداية الفيديو. 1 تريليون كيس بلاستيك يستخدمها البشر سنويا، و3 مليون طن من قوارير البلاستيك نستخدمها سنويا مع الأسف. خبر أيضا مؤسف أنه احنا البشر أو بشكل عام الحكومات يعني، وهي طبعا مشكلة عالمية، الحكومات قاعدة ترمي هاي النفايات في المحيطات سنويا من 8 إلى 12 مليون
طن من النفايات البلاستيكية ترمى في البحار والمحيطات. هذا الشيء قاعد يسبب في موت الحيوانات البحرية. شنو اللي خلى البلاستيك ياخذ او يحتل مكانة عالية بين الصناعات العالمية، وشنو اللي خلى البلاستيك ينتشر بهذا الشكل الكبير؟ البلاستيك مادة رخيصة، ايضا مادة خفيفة، عازل للكهرباء والحرارة. واحدة ايضا من المزايا المهمة للبلاستيك ان هو لا يصدأ، يعني اذا تعرض للاكسجين والماء ما راح يصدأ مثل الحديد. وايضا البلاستيك تقدر انت تصنعه بألوان مختلفة يعني. عيوب وأضرار البلاستيك. نوع من أنواع البلاستيك يسمى البلاستيك الحراري. البلاستيك الحراري لا يتم إعادة تشكيله بعد تصنيعه. بعد ما أنت صنعته تريد أنت تيجي تعيد تشكيله، تريد تعيد تدويره، وتريد مثلا أنه تصهره بحيث يعني تموعه وتصهره حتى أنت ترجع تستخدمه وتكون منه شيء ثاني. البلاستيك الحراري ما ينصهر، بالعكس راح يتكسر وياك وراح يتحطم ويتفكك، فبالتالي ما راح تقدر تستخدمه بأي شيء ثاني بعد ما تصنعه. صعوبة تحلل البلاستيك وطول مدتها. مثل ما احنا قلنا القارورة البلاستيكية الوحدة ممكن أقل شيء تاخذ 450 سنة حتى تتحلل، فهذا معناها أنه أول قارورة تم صنعها لحد الآن موجودة على الكرة الأرضية. أحيانا البلاستيك يعطي رائحة غير مرغوب بها. البلاستيك صعب الإصلاح، إذا انكسر غالبا لا يصلح. البلاستيك لا يتحمل درجات حرارة عالية، يعني أنت هسه إذا تجيب صحن أو ماعون بلاستيك وتحطه بالميكروويف لمدة 3 دقائق أو 4 دقائق راح ينصهر وياك وراح يموع وما راح يتحمل هاي درجة الحرارة العالية. بعض المواد البلاستيكية لا يمكن إعادة تدويرها، وبسبب هذا الشيء قاعد يسبب التلوث في البيئة. من أكثر الأمور المزعجة بسبب البلاستيك هي موت الحيوانات، وخصوصا في البحار والمحيطات. الحكومات ما قاعدة تعرف وين تودي هذا الكم الهائل من البلاستيك، فقاعدة بس ترميه بالمحيطات والبحار. هذا الشيء قاعد يسبب جريمة أصلا، وقاعد يقتل بعض الحيوانات البحرية. مثل ما أنا قلت أنه السبب الرئيسي المباشر السلبي اللي قاعد يأثر البلاستيك هو قتل الحيوانات. أنت إذا طالع بيوم من الأيام بالصحراء أو بالحدائق، وإذا أنت رميت بلاستيك بغير مكانه الصحيح وإجا حيوان أكله وبسببه مات، فأنت مسؤول أمام الله بهاي الجريمة. هل احنا رح نقدر نوقف البلاستيك تماما عن الأرض؟ شنو هي الحلول والبدائل اللي ممكن نستخدمها بدال البلاستيك؟ أول شيء صعب جدا أو يكاد أصلا الموضوع يكون مستحيل أنه فجأة واحدة نقول خلاص احنا ما رح نستخدم بلاستيك أبدا. لا، هذا الشيء صعب، ولكن احنا نقدر نقلل استخدامنا من البلاستيك. أنا وأنت احنا كأفراد احنا دورنا أن نقلل من استخدام البلاستيك قدر المستطاع. زين، خلينا نبدأ بالحلول. أول حل بالنسبة لأكياس البلاستيك، احنا نقدر نستخدم أكياس الورق أو أكياس القماش اللي أنت راح تستخدمها أكثر من مرة وتكون صديقة للبيئة. الحل الثاني أن نستغني عن البطالة أو القارورات البلاستيكية، ونستخدم يا أما القارورات الزجاجية أو المعدنية، وهي منتشرة موجودة في السوق حاليا أكو، ولكن بنسبة جدا قليلة. بعض الناس قاعدين يبنون بيوت من البلاستيك أو قاعدين يشاركون البلاستيك في البناء. برنامج خواطر في حلقة من حلقاته اسمها البلاستيك في الموسم 11 آخر موسم، وموجود طبعا الرابط بالوصف، حكى عن بيت من البيوت واللي هو بلاستيك مبني من 66% من البلاستيك. طبعا هذا الشيء مو منتشر حاليا، ولكن فكرة موجودة ممكن يعني يتم تطويرها بالمستقبل. الباحثين قاعدين يبحثون عن مواد ممكن تحل محل البلاستيك واللي هي تكون أقل ضررا على البيئة، فلازم يشوفون مواد تكون لها نفس الخصائص الكيميائية والفيزيائية حتى يقدرون يستخدموها بدال البلاستيك.
هذه المادة الجديدة مصنوعة من النفايات والبروتينات والمخلفات الزراعية. إنها مادة متجددة على عكس المصادر الأحفورية. لهذا السبب نعتقد أنها يمكن أن تكون بديلا صالحا للفيلم البلاستيكي في المستقبل. من المستحيل كسره يدويا. بالنسبة لي على أي حال هناك بعض الخصائص التي لا تزال في طور التحسن، مثلا كل ما يتعلق بوجهة النظر الصناعية وسرعة التجهيز والاستمرار لزيادة الإنتاج وتحسين قابلية تحويل هذه المواد لتمريرها في الآلات كالتي نراها هنا. إنها مفيدة جدا لإنتاج الورق المقوى المعاد تدويره. خصائص تقنية جيدة صديقة للبيئة. البلاستيك الحيوي الجديد قد يحتل مكانة في حياتنا اليومية. لازم احنا كأفراد نستغني تماما، نبطل نستخدم مصاصات البلاستيكية خلاص. يعني ليش؟ يعني ما تعرف تشرب من الجلاس فورا. يعني اشكركم على المشاهدة، شكرا جزيلا. يعني انتوا وصلتوا لهاي المرحلة من الفيديو. اتمنى فعلا هذا الفيديو يفيد بعض الناس وينشر الوعي شوية بمجتمعنا العربي. اتمنى تنشرون هذا الفيديو قدر المستطاع وين ما كان، فيسبوك، واتساب. انشر هذا الفيديو حتى لو على انستغرام. خلي أكثر من عدد من الناس يشوف هذا الفيديو يستفيد. انشره إلى أصدقائك، إلى أهلك، إلى أقاربك. هذا الفيديو مثل ما أنا قلت ما راح أهتم بموضوع لا اشتراكات ولا لايكات، بس أريد تنشر الفيديو ويعني صراحة ننشر الوعي بين الناس. شكرا كلش هواية على المشاهدة. كان وياكم محمد النعمة.